الحمد لله، الحمد لله. like راه مهم. اخبارنا. 3-0 راه هي. فاش كنا حنا رابحين ب1-0 فاش كان تيشجع المغرب. هاد خونا هذا صراحة زوين، حسن مني ومنكم نتوما. هذا يستاهل انه يوصل 200 مليون مشترك. عندكم واحد الفيديو اخر ثاني. علاش تقصات الجزائر من كاس العالم؟ هو بين لكم على قبل هكا. دوك اللي كانوا كيقلدوه، دوك اللي كانوا كيعيبوا فيه حيتاش مسكين معوق، في الاخر اش طرا ليهم؟ ما هو ما استافدوا والو، في الاخر هو رد ليهم الصرف. فاش كنت دوك اللي كنت قلت لهم في الفيديو اللي فات واجيروا عقلكم، في الاخر ها هما شوف اش طرا ليهم. دابا كنرد لكم الصرف بسبب انكم كنتو كتعيبوا فيه. بعدا المغاربه وما هضروا عليه. انا صراحه انا شخصيا من المتابعين ديالو، انا هاد الشاب هذا عزيز عليا من قلبي، انه هو خويا في الاسلام. كنتمنى شي مره نتلاقى معاه، شي مره، حيتاش انايا من المتابعين ديالو. وكاين شي جزائريين من المتابعين ديالو، ولكن ماشي من دوك الكاريين. كاينين دوك الكاريين وكاينين قليل دوك اللي ما كيحملوه. ودوك اللي كنت قلت لهم في الفيديو اللي فات، لا ما بغيتوش خرجوا ليه من قناته، الساعه هما راسهم قاصح. علاش تقصات الجزائر من كاس العالم؟ على قبل هاد الثلاث اشخاص هادو عندك، هذا وهذا وهذا اللي هنايا. اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله. شنو هما الانجازات اللي تفرحوا بهم؟ ما عندكم والو. كاس التالي عندكم كان كيما هاك، كاس اتاي. انا نقول لك شنو. كاس اتاي، كاس اتاي. حنايا راه صبح، حنايا راه عندنا السياح، عفوا ماشي السياح، حنا عندنا السياح وعندنا حنايا سبحان الله العظيم، حنا هما، حنايا هو اجمل من، حنا هما اجمل بلد عربي في العالم، واحسن منتخب عربي. حنا السادسين عالميا، حنايا اقوى منتخب عربي ومصنفين السادس عالميا. هل تكشف عارفين كانوا كيشجعوا مصر. في المونديال يتقدم الله. ألف مبروك، أنا فين ألف مبروك لأشقائنا المصريين. لأم الدنيا مبروك، ضربوا ال like راه مهم. عرفتي كاينين شي وحدين مصريين، هادو مصريين صيفطوا ليه تعليقات. هي دابا كون كنت انايا والله تحطم ليا القلب ديالي. وعرفتي وحده صيفطات ليها اش كانت قالت السلام عليكم، انا مصريه ولكن احب الجزائر ولا احب المغرب. قالت لي هكا. ممكن انا في بلاصتو كنت داك التعليق كنت درت ليه bloque، كون بلوكيتو، ولكن الله يهدي شي بعضين. كريستيان عافي الجزائر فين خسرات بجوج، هنا فين خسرات، هنا فين خسرات، فين كنعيبو ما عرفت فين كان ال connexion. خوتي هذا راه هاد الولد هذا خونا هذا الله يشافيه والله يكثر من خيره ان شاء الله، والله يهدي شي بعضين، الله ينجيه من كل كاره، والله يفتح عليه بيبان الرحمة. وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو.